gel ou sel. Le condensateur et la bobine sont des réservoirs d'énergie montés ensemble dans le même circuit. Ils s'échangent l'énergie entre eux. De l'énergie. On se propose à travers cet exercice d'étudier un circuit idéal LC et d'étudier la modulation d'un signal sinusoïdal. Il y a un LC ou une modulation. Bien. Oscillation libre dans un circuit LC. Un groupe d'élèves ont chargé complètement un condensateur de capacité C sous une tension continue U. Il y a un générateur de tension U, un générateur de tension E. C'est la même chose. Ils l'ont déchargé dans une bobine d'inductance L et de résistance négligeable. Il y a un circuit LC 100%. Il y a un régime périodique, il y a des oscillations libres non amorties, il y a un moment zouéouna. Recopié sur la copie de rédaction, la figure numéro 1 est représentée dessus en convention récepteur, les tensions UC, UL respectivement au bornes du catégorie. Ça là, إذا شنو عندنا هنايا عفاك؟ عندنا 2010 عندنا هنايا PC 2010 rattrapage. غنخدمو électricité. غادي نخدمو électricité. Donc on assemble le circuit. Le circuit اللي عندنا فيه condensateur, فيه la bobine. عندك هنايا C, عندك هنايا Donc باش نسمو التونسيون خصنا l'intensité. L'intensité مرصوعة. شكون هي اللي عندنا هنايا I. غنتبعوها فوق السلك. غتجيك I هنايا غدور هنايا. Donc هذه اللي عندنا هنايا شكون هي؟ وهذه اللي عندنا شكون هي؟ UN. مزيان. Établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UC. Donc غنعاودو يبان لك داكشي كيتعاود. هذا واش كنقول لكم راه لابليناسيون راه كاين دي كيسيون كيتعاود. انت كنا نقول 2020 او 2010 هما بحال شوف الفرق بينهم. شوف الفرق بين دو كيسيون الاولين شوف والو. صمتي ايكواسيون غتعاودها خصها غير كما كانت لا ريزيستونس ولا ما كاينش. السؤال الاول ديجا في السؤال الثاني غنعاودو غنتكلموا على ايكواسيون ديفيرونسييل فيريفيي باغ UC. طرق باش كنبداو باللوا داديتيفيتي. دونك انا حبيبي عاوتاني لوا داديتيفيتي ها هي دي طونسيون. لوا داديتيفيتي دي طونسيون. واخا دونك عندنا خويا UC بلس UL ايكال 0. ما كاين لا جينيراتور لا والو. UC غيبقى لك ما عندناش فيه مشكل. UL غنشروه اليوم غنديرو ال دي اي سوغ دي تي وبس غيبقى لي هنايا 0. حنا كنعرفوا على اي، حنا عارفين بان اي تساوي لنا سي دي يو سي سوغ دي تي. الوغ دي اي سوغ دي تي راه تساوي لنا سي ديريفي سكوند ديال يو سي سوغ دي تي او كار. جو روبونس متفقين مزيان. تيدير معايا القوالب، تيدير معايا المشرفات، كندور تيجمع كندور كيجبد، تيبقى معايا بحال هكا وتنبقاو بحال هكا انا وياه في هاد الفا اي فيان وما نعرف فين غنوصلو انا وياه. Les variations du UC en fonction du temps sont illustrées sur la figure 2 par exploitation de ce graphe et écrire l'expression numérique. اسمع فين كان صاحبي سولتي لي قبيله ما عطيكش دابا الاكسبريسيون. اسمع شوف فيا ما تشوفش انا نقزم لك كلشي انا جيت لهم هنا قال لك عطيني ليكسبريسيون نيميريك ديال يو سي. وقال غير ليكسبريسيون ديال يو سي شنو تكتب؟ يو سي كتساوي يو سي ماكس كذا كذا. دابا بغا نيميريك يعني غتحط ليكسبريسيون ديال مانيير جينيرال وغترومبلاسي داكشي اللي كيترومبلاسا. واخا غترومبلاسي ولا رومبلاسابل. ما تمشيش اخويا ما تمشي فين خليك معايا صاحبي. ارجع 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 ارجع. هانا غنحطو يو سي. نورمالمون تقدر تكتب لي انا واحد افراز اللي بغيتي زوين، الا بغيتي تولي ازوين تقول لي او سيد l'équation différentielle de deuxième ordre, hein, sa solution s'écrit sous la forme
ضروري بغيتي تكون زوين. واش باسكو لا فونكسيون سينوسويد ولكن لا فونكسيون سينوسويد انت باش تكتبها. علاش كتبتيها؟ كاين جوستيفيكاسيون باش كتبتيها. هي لاكور زوين. تقدر تقول لاكور واخا تمشي معاك والله تمشي معاك انا بالله. La fonction sinusoïdale, d'après la courbe. La fonction sinusoïdale. UC max, cosinus 2pi sur T0 T. شو معايا يا حبيبي؟ عطاك لاكور دابا طالعها من الفوق زوينه باش نشوفوا لو كارتين ديال في زوين. دابا عافاك يا حبيبي الا بغيتي اس سي ماكس فين غتجيبها؟ غنمشيو اخويا لغرافيكومون. غنمشيو اخويا لغرافيكومون. انا غرافيكومون رقم شحال كيساوي اس سي ماكس 4 فولت. وتعلم شوف تعلم حتى ملي تبغي تقول لا لا قولها تقول لي يا بني انت ديما باش عاقل عليها تقول لي 4 تقول شحال غتقول لي 6 وسير ديرو 6 10 باقي 6 كمل يا الزمير. اس ماكس شحال 4 فولت تي زيرو زوين. اوي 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 1.4 10 أس ناقص 3 شوف. كاين شي مشكل؟ شوف خلينا ملي كنجيبوها على ستانس لا ولا لا ستانس لا بس كاين تحسن في لي كونديسيون انيسيال. اش غندير انا وليت دابا هنايا على انستون بي ايكالا غندير 2 بوان. نقطة غنجيبها من هنا remplacer نقطة غنجيبها من لا كور. سي جو remplace t par 0 UC lorsque t égale à 0 اش غيبقى لك هنايا UC max cosinus phi. Si je vois la courbe UC lorsque t égale à 0 كيساوي لنا UC max. إذا حبيبي هاد الناس هما هاد الناس وبالتالي هاد الناس هما هاد الناس. ماذا نجد؟ أن UC max cosinus phi تساوي لنا UC max. إذا كوسينوس في تساوي 1. إذا في تساوي 0. صافي؟ دونك أنت شفنا دويلا كا في 2020 ها هو دابا أوتر كا 2010. ملي كتسالي كنرجعو نعوضو في ليكسبرسيون. يعني غنكتب ليكسبرسيون ديال دابا انايا مرقمه نيميريك. اذا سي دو تي غتولي عندنا 4 ديال هذه فوا باغي نعاود انا هنايا شوف غنعاود هنايا فوا كوسينوس 2 بي سور تي زيرو لقينا شحال قال لي 1.4 في 10 أس ناقص 3 في تي. بغيت تحسب هادشي حسبو صافي. كاين شي مشكل؟ زوينين. 1.4 كلشي بغينا نبينو بان انرجي ماغنيتيك كتساوي 1/4 سي او. شو معايا؟ هاد او راه المخيله ديالي انايا بحال او ماكس عادي بحال او ماكس تتساوي فاكتور 1 ناقص كوسينوس 4 بي. هاد 4 بي ما تخافش منها كاين الحل ديالها. هاي بغينا نبينو دابا هاد. دونك هنايا تناناليز انا شنو عارف على او ان. اول حاجه عارف عليها على ان ما فيهاش او ما فيهاش سي تيكون فيها ال وتيكون فيها اي. دونك كيفاش انا خصني نحيد داك الشيء ونجيب شي لاخر؟ كيفاش انا خصني نحيد داك الشيء ونجيب شي لاخر؟ ها انت غادي نبداو انا وياك انرجي ماغنيتيك كتساوي نورمالمون ان دومي ال اي او 4. غنمشي نقلب انا على اي. نمشي نقلب على اي. اي شكون هو سي دي دو يو سي سور دي تي. ملي غنجيب انا هاد دي يو سي سور دي تي غادي نمشي نديريفي بحال هادي ما دايرش بالارقام نديريفي بالاكسبرسيون. صافي الدراري؟ واخا غتقول لي ما صافيش غنقول لك انا مزيان بغيتها ما تصفاش. ها هي دي سور دي تي ديال شكون؟ ديال او. شكون هو او سي؟ هو او سي ماكس اللي هو هنايا في التمرين كنرمزو ليه او فوا كوسينوس ديال 2 بي سور تي زيرو تي. علاش ما نديرش في؟ ديجا بيناها بانها كتساوي زيرو. صافي زيرو كتمشي في التمرين كامل. دابا ديريفي ليا داك العشب اي كتساوي سي كونستونت
U constant. Dérivé ديال كوس ناقص 2 بي سور تي 0 كتخرج صافي غيبقى لي هنايا السينوس ديال 2 بي سور تي 0 تي. هاد السينوس بان ليا غندير ليه او كاري وغنحطو هنا غندير هادشي او كاري وغنرجع لهنايا. دونك الا درتي داكشي او كاري ورجعتي تمايا اش غيبقى لك حبيبي؟ غيبقى لك ان انرجي ماغنيتيك كتساوي 1 على 2 ال اي او كاري ناقص مشى غيدوب غيبقى لك هنايا سي او كاري غتبقى لك هنايا او au carré. غيبقى لك هنايا 2 بي سور تي 0 لو تو au carré. غيبقى لك هنايا سينوس au carré ديال 2 بي سور تي 0 فوا تي. غادي نوصي في المطلقة وديما وفي المطلقة مع 2 بي سور تي 0 لو تو كاري عوضها ب 1 سور ال سي. في المطلقة مع هذه عوضها ب 1 سور ال سي حيت دابخي ليكسبريسيون ديال تي 0 كنلقاوها باش هاد ال وهاد سي زوين. اش غيبقى لك حبيبي؟ غيبقى لك انرجي ماغنيتيك كتساوي لنا 1 على 2 سي سي او كاري او كاري. النصف الاول لقيناه. اش غيبقى لي هنايا؟ سينوس او كاري ديال 2 بي تي 0 تي. عطينا السينوس كاري شكون هو؟ هو 1 دومي 2 بي سور تي 0 تي. انا ما بغيتش نحط اكس بغيت نحط ديالي باش نعرف كيفاش نخدم بها. هو قال لك استاذ تما اكس واقع ياك؟ قال لك سينيس كاري اكس هو 1 دومي داكشي. دونك شنو غنولي عندك هادشي كيساوي؟ انا غنهضر هنايا هو 1 دومي. داكشي شكون هو داكشي؟ هو فاكتور ديال 1 ناقص كوسينوس جوج هادشي. يعني هنايا عندك 4 بي سور تي 0 تي. يعني هادي ديال تمريني غتولي هي هادي ها؟ يعني هادي غتولي هي هادي ياك؟ جو رومبلاس هون 1 على 2 لا 1 على 2 1 على 4 فوا سي فوا او او كاري فاكتور ديال 1 ناقص كوسينوس ديال 4 بي سور تي 0 تي. الراك الباق اما اون ديدوير يعني مما سبق ليكسبريسيون دو انرجي ماغنيتيك ماكسيمال. عندنا جوج طرق بس انا غندير لي بوتي بي بغينا او ام ماكس. اشنو ممكن ندير؟ انا فاش كنكونوا خدامين مثلا في موديلاسيون و تيكون عندنا لومبليتود يو اس ام وكنبغيو نشوفوا يو اس ماكس وكنبغيو نشوفوا يو اس مين، اش كنديروا؟ تنونكادريو. من بين الطرق باش نلقاو الماكسيموم والمينيموم ديال فونكسيون في العالم سي لوكادرمون. وبيان غيتلاحظ لا سيدي لاحظوا غتلاحظ بان الاو ام والكوس انفيرسومون بروبورسيونيل حيت هنا كاين عندنا ناقص. إلا بغينا تولي ماكسيمال خاص الكوس يولي مينيمال. المينيمال ديال الكوس هو موان زان ناقص واحد هي واحد زائد واحد ديال جوج تبقى في الاخر ان دومي سي او كا. سينو هادشي ما غيبانش لك وانا عارف وما غيبانش لك سير ديال لونكادرومون وهني راسك اسمع معايا غنديرو خويا لونكادرومون. هاد الامتحان والله تزوين بالله لونكادرومون. غنبداو منين؟ غادي نبداو اسيدي من الكوس. شوف اخويا في يديك كتب انايا عكزان عيان غندير بحال هكا ناقص واحد شو عندي هنايا؟ غنضرب في الناقص ما غيوقع والو. نضرب في الناقص هنا والناقص هنا تقلبوا بحال ما وقع والو. عارفين هذيك الماضي؟ خذ عام مزيان. غادي نزيد واحد في الجهتين غنزيد واحد في الجهتين. غيبقى هنايا صفر هنايا واحد ناقص كوسينوس داك العجاب هنايا غيولي عندك زوج. غنضرب في هادشي كامل حيت بوزيتيف في الجوايه كاملين. اش غيبقى لك هنايا؟ صفر. اش غيبقى لك هنايا؟ 1 على 4 سي او او كاري فاكتور ديال 1 ناقص كوسينوس هذاك العجب. هنايا اش غيبقى لك؟ سمحوا لي انا كاين الخطا نرجع هنايا. غيبقى لك هنايا جوج في 1 على 4 في سي في او او كاري. ماذا تلاحظ؟ لاحظ ان هذا شكون هو؟ غيكون عندنا هو او ام مين وسي فغي كتكون كتساوي زيرو. وشكون هو هذا؟ سي لو او ام ماكس. 1 2 مع 2 مع 4 غيبقى لك في الاخر ان او ام ماكس كتساوي لنا 1 على 2 سي او او كاري. في حياتك الا وصلت لشي اكسبريسيون دون فونكسيون وبغيتي الماكس والمين ديالها اسمع كاين طرق في الدنيا. يا اما كتكون عارف
داكشي اللي وسط منها كيفاش كتفاعل معاه وتهني راسك. بمعنى تقول دابا هاد ام مع هاد كوس بيناتهم ناقص، يعني كيتسموا انفيرسمون بروبورسيونيل. انفيرسمون بروبورسيونيل هي ملي تيكون ما بين دو غروندور الموان، ولا تيكون ما بين دو غروندور واحد في البلاصه واحد في المقام. ما بين دو غروندور لو موان يعني الا بغيتي هذا يكون ماكسيمال خاص الكوس يكون مينيمال، والكوس معروف المين ديالو هو ناقص واحد. كيولي عندك واحد ناقص واحد هي شحال؟ هي جوج. جوج مضروبه في هاد العجب هو هاد العجب. بزاف لوطوغوت هو اكسبريس ضايعه ما غتبانش. دونك كتعقل انت حيت هاد لا ميثود تخدمو مثلا في الموديلاسيون تخدمو بها في اي بلاصه كدير اونكادغومون. كاين كوس كاين سين صافي سير اونكادري. اونكادري تما الكوس هاد العيب اللي ناقص واحد تقلبوها لورا عاديه في الدار ملي غتوصل للدار وتتعشى غتبان لك صافي. غنولي نزيد واحد غنخشي نبقى ندخل راك عارفين شنو اونكادغومون نزيد واحد ضرب فهاد عادي يجي. منين غنجيب لا كاباسيتي زاد استاذ داكور غنزيد معاك حتى انا هنايا غنزيد معاك باش فيك السبوره انرجي ماغنيتيك اون فونكسيون دو تي. هي غتكون عندنا سينيس ويضال ما غتكونش فيها لا بارتي نيجاتيف حيت يمكن تكون عندنا هنا نيجاتيف حيت فينا اصل تشرب بصفر والماكسيمال. اذا تما باديه من هنا من الزيرو سي نورمال تبدا من الزيرو حيت لا بوبين كانت عندنا ديشارجي. دونك شكون هي هاد جي؟ سي اون ماكس. دونك نرجعوا للعلاقه ديالنا. هاي الا بغيتي السي غتجيبها هنا ولا ما تجيبهاش؟ تجيبها ولا ما تجيبهاش؟ ما تجيبهاش. واش غتجيبها ولا ما تجيبهاش؟ عندنا هنايا اس ام ماكس كتساوي لنا 1 على 2 سي فوا يو او 4. الوغ سي اللي غتجيبها من هون غتساوي لنا 2 فوا او ام ماكس على يو او كاري طبق. منين غنجيبو خويا او ام ماكس؟ تما عندنا شحال 0.4 دونك هي 0.4 فوا 10 puissance 3 فوا 2 يو كاري. يو كاري نجيبو من لاكو بحال حتى هاد الاولاد هي راه 4 عندك فاش عندك هنايا 4 او كاري. شوف هاد الشيء غير واش ما يبياش ديتيرمين الكويفيسيون ال من لا بيريود. بلاتي بغيت ندوي هنايا زوين، بغيت نوقف هنايا وقفة رجل واحد. 5 اسمها 5 دونك هنا عندنا 5 اسمها 5. بغيت ندوي شوف بغيت نهضر دابا. كون كانت عندنا بلاطو هي اللي كاينه، كون كانت عندنا غير دابا علاش ما خدمناش بها هكا حيت ما مدرجاش في لاكس ديال الطا ما فيهاش تدريجات. خاص باش تخدم بها ما تديرهاش. عطاوني تدريجات في لاكس ديال الطا ما عطاونيش طول لا. ولكن انا بغيت هذا. شكون هو هذا؟ ماشي تي زيرو. تي زيرو سور 2 سي اون بيريود انرجي. عقل هذه راه سميتها تي او كتساوي لنا تي زيرو سور 2 كون كانت عندك صافي. راه بيريود انرجي ماشي تي زيرو. شنو علاقتها مع تي زيرو؟ تي زيرو سور 2 شنو غتساوي لنا هنايا؟ بي غاسين ال سي كنا بغينا نخدمو بها. صافي الدراري فهم الدراري. واخا الدراري قول لي الدراري بغينا ال الدراري وملي غنجيبو ال سي دو بي غاسين ال سي. اذا بغيتي هذا صاير نضرب على الاو كاري تي زيرو كاري كتساوي لنا شحال؟ 4 بي او كاري ال سي. اذا ال تساوي شحال؟ تي زيرو كاري على 4 بي كاري سي. غدير ابليكاسيون نيميريك باسكو عندنا الموديلاسيون. انا الموديلاسيون بغيت ندير فيها الغابيل عاد ندير فيها التمارين. دونك غنخليو لها حصه ديالها بحديثها.